السلام عليكم. ان شاء الله نكملوا ان شاء الله لي بوتونسييل ديالنا. وسمحوا لي راه غبرت عليكم بزاف. المهم دابا غنبداو لي بوتونسييل البارير. غير هو بارطاجيو لاشين ديالي الله يرحم الوالدين باش كتشجعوني انني غنكمل معكم ان شاء الله هاد الكوانتيك ديال الاسقاط ان شاء الله. دابا على بركه الله غنبداو بوتونسييل بارير دو بوتونسييل. كما قلت لكم في الفيديوهات اللي فاتوا، في الكونترول راه غيعطيك بحال هكا، غيعطيك واحد البوتونسييل مكتوب على هذا الشكل هذا، وانت خصك تمثلو. اول سؤال غيقولك مثل لي البوتونسييل، يعني خصك تعرف تمثلو. يعني نمثلو البوتونسييل ديالنا كي غيكون في دو اكس اون فونكسيون دو اكس. غنديرو لو بوين ا هي هادي. قالك الا كان اكس كومبري اونتر 0 و ا، عندنا البوتونسييل كيساوي في 0. فين هي 0 و ا؟ هي هذا هو الانترفال 0 ا، يعني غتكون هنا في 0. يعني هو هذا اونتر 0 و ا عندنا بوتونسييل كيساوي في 0. وعندنا 0 ايور، يعني من غير هاد المجالات ايور هي من غير زعما هاد 0 ا 0، يعني هذا هو البارير. صافي. ثاني ايطاب تنديرو لي ريجيون. يعني شحال يكون عندنا من ريجيون؟ غتكون عندنا ريجيون 1، غتكون عندنا ريجيون 2، غتكون عندنا ريجيون 3. غير هو فهاد البوتونسييل غيكون عندنا لي كالكول بزاف. هذا هو فهمتيني. هاد البوتونسييل راه ما كاينش في شي فيديو غتلقاوه في يوتيوب ولا في التيدي غيدير معكم لي كالكول، يعني راه فيه شويه الكالكول. غير هو داكشي اللي درناه مثلا في الفيديوهات اللي فاتوا راه ما نعاودش نشرحو دابا. اللي ما شافهمش يعاود يرجع يشوفهم. صافي. حنا غنبداو على بركه الله. اول حاجه غنبداو بالريجيون 1. ريجيون 1 ريجيون 1 عندنا في دو اكس كتساوي 0. دونك ليكواسيون تشويندينغر كتكتب في 1 دو اكس 2 points plus deuxième sur h bar carré fois e fois phi 1 de x égale à 0. صافي. هنا on suppose que l'énergie E en V0 supérieur à V0، يعني نديرو l'énergie كاينه هنايا، ها l'énergie E غنعتبرو ان l'énergie كاينه تما، هي الحالة الأولى. صافي. و l'énergie راه بوزيتيف، يعني دابا عندنا l'énergie راه بوزيتيف E حيت كاينه الفوق. دابا هاد لو تيرم ديما كنشوفو هاد لو تيرم كيفاش داير. هاد لو تيرم بوزيتيف، يعني غتكون سيتين اوند. شنو هي سيتين اوند؟ اوند هي اللي فيها الاي، عندها الانسيدون ريفليشي، فيها الاكسبونسيال كاين الاي. هادي هي الاوند. الفرق ما بين الاوند و فونكسيون، غتكون عندنا واحد الاوند، اوند انسيدون اوند ريفليشي. ها هي اوند انسيدون و اوند ريفليشي. صافي. يعني هذه هي نسميوها ككاري، ك1 او كاري. يعني غتكون عندنا فيه 1 دو اكس كتكتب على شكل A1 exponentielle i k1x plus A1 prime exponentielle moins i k1x. هادي بالنسبة لريجيون 1. ريجيون 1 هانت راه قلنا عندنا كاينه الانسيدو كاينه الريفليشي. دابا واحد لابارتي غدوز كما قلنا في لا مارش. هاديك واحد لابارتي كتريفليشي، واحد لابارتي تترونسميس. ها هي كدوز، منين كدوز كتمشي كتلقى واحد البارير هنا. ملي كتلقى البارير عاوتاني كدير ريفليكسيون. هادي بالنسبه لريجيون 2. غنمشيو لريجيون 2. هنايا نديرو واحد افيك k1 او كاري هي دوزيام او سور اش بار كاري. دابا نمشيو لريجيون 2. ريجيون 2 مباشره عندنا او سوبيريور ا في 0، دونك غتكون حتى هي سيتين اوند. حيت هداك لو تيرم اللي مضروب فيه غتكون هي دوزيام سير اش بار كاري او موان في 0. يعني او موان في 0 كي دايره عندنا او موان في 0 بوزيتيف، يعني حتى هي اوند. بلا ما نعاود نكتب نفس الحاجه، سامحني الله باش تبان لكم، بلا ما نعاود نكتب نفس الحاجه. يعني غنديرو فيه دو نيشان دو اكس شحال كتساوي هي a2 exponentielle i k2x plus a2 prime exponentielle moins i k2x. هادي بالنسبه لريجيون 2. ياك لا ميم شوز بوغ ريجيون 3. غتكون بحال ريجيون 1 حيت عندنا البوتونسيال كيساوي 0 في ريجيون 3. نديرو ريجيون 3. هادو هما لي زيتاب الكالكول في الكونترول.
كونترول راه كينقط على اي ايطاب، كينقط على يعني اي حاجه ديروها ليه حتى الا ما وصلتوش ديك الكوفيسيون ترانسميسيون، بعدا يكون حسب لك النقاط، واحد 6 نقاط ديالك تجيبها في البوتونسيال، بعدا على الاقل تجيبها. انا نوريك لي زيتاب تاع في 3 دو اكس. غتكون عندك في 3 دو اكس مباشره غتكون بحال في 1، حيت عندك في كتساوي 0، هي A3 exponentielle I K1x plus A3 prime exponentielle moins I K1x. عندنا نفس K1 حيت عندنا K1 au carré هي دوزيام E sur H bar au carré. صافي هادي ويني هادي اتونسيون ملي كتوصل لهنا ريجيون هنايا بالنسبه فهاد الريجيون 3 قلنا واحد لابارتي غتكون انسيدون حتى غيفليشي، والاخرى غترونسمي. هادي لا ترونسمي واش عندها الغيفليشي اللي غترجعها، ما عندهاش على انفيني، ما كاينش بارير. اللي ما كاينش بارير ديك اللي فيها المواه غتمشي. دونك غنجيو نيشان بحال لا مارش، هاد ا3 غتكون تتساوي 0. دونك في 3 دو اكس شحال غتولي هي ا3 اكسبونونسيال اي ك1 اكس. غنأطرو ها هي هادشي اللي غيبقى عندنا بالنسبه لهاد الريجيم. كملوا صح. دابا غنمشيو نديرو الراكوردوم، نقادو الصوره مزيان. راكوردومون au point x égale à 0. نبداو بالراكوردوم au point x égale à 0، يعني غتكون عندنا في 1 دو 0 égal à في 2 دو 0. غتكون عندنا في 1 بريم دو 0 égal à في 2 بريم دو 0. ها الراكوردومون هذا، الراكوردومون درتو لكم في لا مارش، رجعوا شوفوا كيفاش كنا تنديروا الراكوردومون. يعني ها نتوما نعاود نرسم لكم باش تفهموا. عندك ما بين 0 و ا عندنا في 0، يعني ها الزيرو فين جا، هاد الزيرو جا ما بين واحد وجوج، ريجيون الاولى والثانيه، يعني ميمكنناش نديرو الثالثه. دونك في 1 دو 0 شنو تعطينا هي A1 بلس A1 بريم égal A2 بلس A2 بريم. صافي نجيو لهادي في 1 بريم دو 0 غتعطينا K1 fois A1 moins تعطينا هنا بلي moins K1 fois A1 prime l'égal K2 fois A2 moins K2 fois A2 prime. هادو هو الراكوردومون au point x égale à 0. دابا باش تفهموا شنو غنديروا حنا، لوبجيكتيف ديالنا هو نحسبوا الكوفيسيون دو ريفليكسيون اي دو ترانسميسيون. هذا هو لوبجيكتيف ديالنا. دابا شنو غنمشيو نديرو حنا؟ دابا عندنا هنايا A1 و K1، يعني غنديرو بحال لا مارش، غير هو في الاخر غنمشيو نراكوردومون او بوين A وغنجبدو هاد A2 بريم اون فونكسيون ديال واحد الكوفيسيون اللي يكون معاود، غيكون هو A3. غير باش تعرفوا شنو غنديرو دابا غنمشيو نديرو كيما لا مارش. الا ضربنا هنا في K1 ودرنا سا بلس سا غادا يتسامبليفا، ملي غتكون عندنا 2 فوا K1 فوا A1 نضربو هادي في K1 ونديرو سا بلس سا، ليكواسيون كامله سا بلس. صافي بحال هادي واحد وهادي جوج، بحال اللي كنا درنا في لا مارش. إيكالا شنو؟ K1 بلس K2 فوا A2، حيت ضربنا هادي في K1 ودرنا سا بلس سا نفاكتوريزيو باغ A2 بلس نديرو K1 موان K2 فوا A2 بريم. راه قلنا شويه الحساب كاين هنا. نمشيو الثانيه تعطينا 2 K فوا A1 بريم شحال ايكال كوا. دابا نضربو هنا في K1 ونديرو سا موان سا، هذا غيتسامبليفا، غيبقى لينا هنا K1 موان K2 فوا A2 نفاكتوريزيو باغ هادي باغ A2 بلس K1 بلس K2 فوا A2 بريم. هادو هما لي غولاسيون مزيان.
سمحوا لي الصورة هربات صافي. شنو درنا قلنا هنا نعاود نشرحها حيت الصورة هربات. ضربنا في الثانية ضربنا كا ليكواسيون الأولى في كا ودرنا هاد ليكواسيون ناقص هاد ليكواسيون عطاتنا هاد بحال لا مارش بحال داكشي اللي درنا في لا مارش تقريبا. دابا شنو لوبجيكتيف ديالنا؟ هو نحسبوا الكوفيسيون دو ترانسميسيون و دو ريفليكسيون. هذا هو لوبجيكتيف. دابا باش نحسبوا هاد الكوفيسيون كومبليكي عندك دو زيكواسيون افيك 4 انكوني يعني شي سي ديفيسيل. هنا خصنا ندير واحد شي حاجه. شنو هي هاد الحاجه؟ بحال شي فيلم غنحسبوا هاد ا2 بريم اون فونكسيون دو ا3 عقلوا اون فونكسيون دو ا3 مي في الراكوردومون او بوين اكس ايكال ا. غنديرو الراكوردومون او اكس ايكال ا او بوين اكس ايكال ا. شنو عندنا؟ اين فونكسيون عندنا الثانيه والثالثه. هنا غتكون عندنا في دو ا ايكال في 3 دو ا في دو بريم دو ا ايكال في 3 بريم دو ا. قلنا غنديرو الراكوردومون بوين اكس ايكال ا باش شنو غنديرو؟ هو دا الراكوردومون باش نجبدو لي كوفيسيون دو ا2 اي ا2 بريم اون فونكسيون ديال ا3 صافي. دابا بعدا نديرو واحد اللعيبه هنا نسميو هادي مثلا نسميوها واحد كبيره وهادي جوج. عقلوا عليهم هادو حيت هادو هما اللي غنحسبوا بهم ار كتساوي ا1 بريم او كاري سير ا1 او كاري. يعني هادو هما اللي حنا شنو نمشيو نديرو؟ نشدو هاد ا2 بريم نجبدوهم بدلالات ا3. هادشي اللي غنديرو دابا. يعني الراكوردومون هنا شنو غيعطينا؟ غيعطينا هادي تكافي في 2 دو ا في 2 دو ا. يعني غتكون عندنا ا2 اكسبونونسيال اي كا دو ا بليس ا2 بريم اكسبونونسيال موان اي كا جوج ا ايكال في 3. قلنا شنو عندها؟ عندها غير الانسيدون. يعني غتكون عندها غير اللي فيها غتكون عندها اللي فيها ا3 بريم قلنا ايكال 0 ا3 اكسبونونسيال اي كا 1 صافي. دابا نمشيو لا ديريفي. لا ديريفينا هادي تعطينا كا 2 فوا ا2 اكسبونونسيال اي كا جوج ا. هنايا موان كا 2 فوا ا2 بريم اكسبونونسيال موان اي كا 2 ا ايكال ا كا 1 فوا ا3 اكسبونونسيال اي كا 1 ا. مزيان دابا صافي. دابا يمكن لينا نديرو سميتو نجبدو من هنايا ا2 بريم ساهله. غنضربو هنايا في كا 2 ونديرو سا بلس سا بحال اللعيبه ديال قبيله. وتعطينا 2 كا 2 فوا ا2 اكسبونونسيال اي كا 2 ا. مزيان. ضربنا هنا في كا 2 درنا سا بلس سا. هاد ليكواسيون كامله نضربوها في كا 2 ونديرو سا بلس سا غتعطينا هادي غتسامبليفا كما تتشوف حيت عندها نفس لو تاع. الا ضربنا هادي في كا 2 سا بلس سا ايكال كا 2 بلس كا 1 فاكتور دو ا3 اكسبونونسيال اي كا 1 ا فاكتوريزينا بار ا3 اكسبونونسيال اي كا 1 صافي. هو بان لكم ان ا2 اون فونكسيون دو ا3 راه بانت. دابا نجيو للثانيه نديرو دابا نضربو في كا 2 ونديرو سا موان سا ليكواسيون كامل غتعطينا هي 2 فوا كا 2 فوا ا2 بريم 2 فوا كا 2 فوا ا2 بريم ايكال شنو؟ ايكال كا 2 موان كا 1 فوا ا3 اكسبونونسيال اي كا 1 ا. هادو هما اللي كاينين دابا. من هادو غنجبدو ا2 و ا2 بريم صافي. نجيبو ورقه اخرى. شكون باينه ليكم مزيان.
نجبدو دابا A2. إلا جبدنا A2 شوفو هادي امبليك أن A2 شحال كتساوي؟ تساوي نقسمو على جوج، هي 1/2، نقسمو هادو على K2 وهادي على K2. شنو تعطينا؟ فاكتور ديال 1 بليس K1 سور K2. صافي قسمنا على K2 دابا غنضربو في اكسبونسيال موان اي K2 A باش تحيد، يعني غتولي عندنا اكسبونسيال اي K1 A في اكسبونسيال موان اي K2 A في A3. هادي هي A2. ميم شوز نجبدو A2 بريم من الايكواسيون الثانية تعطينا A2 بريم شحال كتساوي؟ هي 1 دومي نقسمو على K2 عاوتاني تعطينا 1 موان K1 سور K2 فوا A3 اكسبونسيال اي K1 A. انا نسيت واحد الاكسبونسيال هنا، موان اي K2 A. هنا اكسبونسيال موان اي K2 A نسيتو في الاكسبونسيال اي K2 A. نضربو في العكس ديالو، هنا كاين الموان نضربو في البليس باش يتحيد. صافي هادو هما لي غولاسيون اللي لقينا دابا. هنا حسبنا A2 بريم اون فونكسيون دو A3. دابا غنرجعو لي غولاسيون اللي قلت لكم قبيله اللي درنا في الاول الراكوردومون او بوان زيرو. فين هما؟ هادو اللي فيهم 1 و 2. فين هما؟ هادو 1 و 2. غنعاودو نكتبوهم باش نعوضو فيهم A2 بريم اللي لقينا دابا. يعني كي غتصبح عندنا شنو عندنا 2 K1 فوا 1 ايكال K1 بليس K2